بدير بدير، ولك بدر بدر، اقعد ولك، اقعد. نومه ايش هذا؟ اقعد ولك، ايش مالك شتيل؟ اقعد ولك. هلال، بروح ابوك عوفني انام. خايب، نومه ايش ولك؟ اندهرنا دهيره، طرقاعه وطاحت على السلف ولك. الصار؟ ما تقول الصار. عمتي صينيه. ماتت؟ لا ولك، هنا عندنا بالبيت كشخيل طاس عليهم ومشتف عليه وماخذه ما ادري وين ما وين. عليش؟ انا اقول لك عود شنو، عليوي حايف حلال الشيخ عجاج. عليوي؟ وبايق 300 راس غنم. عليوي؟ و220 صخله شاميه. عليوي؟ وفوق 70 هايشه، منهن الله لا يكذبني 10 استراليات. عم قول غيرها. جا شنو كذب عليك؟ ولك 300 من الغنم و220 من الصخول. هن وفروخهن. ما يخالف، و70 هاشه. ولك 10 عيان ما يسوقون. ما تقول لي عليه وشلون ساكن ووين وداهين؟ انا هم اقول بس لا ابن عمتك زعيم عصابه واحنا ما نعرف. مع الاسف، ابن عمتي زعيم عصابه وانا ما ادري، يا حيف والف واسفه. تعال ولك، امشينا تصنط، خلينا نسمعهم وش يحجون. امشي ولك، تعال. شرايك نخليه هيك لا ندري عنه شني ما شني؟ خل ما سكتين، وين ادور عليه بهالليل انا؟ تروح الكشخيل وتسأله وين ودى وليدي. سهله سهله صوينيه، يصبح الصبح وانا اروح لعود. يا وانا تريد ننطر للصبح؟ خايب، ايش ظل الصبح؟ يا صدق خيته هدي، وش ظل الصبح؟ يا وش ما درينا من للصبح ما يسوي له دقه كشغيل ويا عليوي وهو يريدها من الله عليه. خل ما سكتين انتي، هسه بنقوم افرض حلقة فرض احد اليومين، قلت تسكتي ولا تتدخلين. جا انا كذب بويا؟ من يومه وهو يريد لحجه على عليوي، هيك عليوي عليوي ابو عين المليانه وحلاله تارس القيعان يحوف، حلال من؟ حلال الشيخ عجاج. بويا بويا، وانت نشمي نشمي وما ترضى بالعيبه، ولزوم تاخذ حق ابن اختك من حيث الوادي مباشر تاكل وجهك. صدق ذاك الوقت ايش راح تقول؟ خايبة، جا انا قلت لا عم بس خليه يطر الفجر وانا اروح مو عارف السالفة. يلا هسه قوموا تقوموا منا، وانت يا صوينية ظل هنا اليوم وبات هنا. لا يا ذيب، انا اروحا. خاب بويا، قلش ظل انت شمالك، قلش بات هنا والصبح رد لبيتك. صدق خيا دباتي والصبح رد لبيتك. كان من جيت بهالليل لوحدي ما اقدر ارد ردود. خايفة انت ليش تمرمرين قلبي؟ اقول لك ظل هنا او لا تعاندين. هذيب، ما اقدر اعوف البيت خالي، هو حلال الشيخ وحافه ما يحوفون حلال عليوي. جا خلي هلالي يوصلك. هلال، ابي هلال، قل وين صاروا؟ موت اخو مو موت.